بإكسرسايز 39 معطينا UN is a sequence defined by U0 equal to اللي هو ال U0 هو الفيرست تيرم راح يكون، ومعطيني UN plus 1 equal half UN plus 3 UN plus 1 in terms of UN، ومعطيني VN equal UN minus 6 يعني VN in terms of UN. بدي برهن أول شي ال VN is a geometric sequence. أول شغلة بنبلش VN plus 1 على VN لازم نبرهن إنه عندها constant ratio. VN plus 1 ال VN plus 1 بنجيبها من ال VN قلنا نحنا من هون، بس محل الآن you replace N by N plus 1. When you replace N by N plus 1 you get the answer UN plus 1 minus 6 UN plus 1 minus 6 over VN اللي هي شو UN minus 6. ال UN plus 1 معنا إياه فوق بنجيبها من هون half UN plus 3 minus 6 over UN minus 6. ماشي، شو بتصير هيدا equal half UN minus 3 over UN minus 6 equal. هلا شو بدنا نعمل هون بدنا ننتبه. لازم يكون في الكوفيشنت لحد اليوان لازم يكون 1 فوق وتحت عشان اقدر اختزل. فهون شو بدي اعمل؟ هلا هون اوريدي الكوفيشنت لليوان هو 1 بس هون الكوفيشنت هو هاف، فلازم اخذ هاف كومن. انا باخذ هاف كومن، يلا هاف يو ان اوفر هاف از 1 يو ان، بيرجع ماينس 3 اوفر هاف از ماينس 6، وتحت عنا يو ان ماينس 6، فهيك بصير فينا نختزل، بتروح هيدي مع هيدي بضل عنا شو الهاف which is constant. هيدا هو شو common ratio which is constant. فإذا صارت ال VN then VN is a geometric sequence of common ratio اللي هو half، خلينا نسميه Q equal half and first term. هلا الفيرست تيرم V0 ولا V1؟ بما انه ال VN متعلقة باليو ان والفيرست تيرم لليو ان هو يو 0، فاذا نحن هون كمان رح يكون عندنا الفيرست تيرم هو في 0. في 0 منين بنجيبها كمان؟ من هون but replace n by 0 so you get u0 minus 6 vn equal un minus 6 so v0 equal 0 minus 6 which is equal to هلا اليو 0 معنا اياها فوق هي هون 2 فبحط 2 minus 6 which is minus 4. هيدا أول بارت. تاني بارت عم يقول لي بده الجنرال تيرم VN أو VN find VN in terms of N then deduce UN in terms of N كمان in terms of N. أول شي ال VN لأنه هي جيومتريك يعني إلى رول هيدي VN equal V0 أول ترم ضرب الكوفيشنت هيدا عفوا الريشيو باور N minus 0 N minus هيدي equal ال V0 معنا إياها طلعناها إياها minus 4 times ال Q الريشيو half باور N minus 0 يعني باور N. هيدي هي ماشي. هلا فينا نجي نحن نبسط بعد هي minus 4 times 1 باور N هي 1 2 باور N هي 2 باور N equal minus 4 على 2 باور n. هيدي هي. ممكن تجي بعد تعمل ال 4 هي 2 باور 2 وتظبط الباورز كمان، كله بيمشي الحال. هلا المهم خلصنا من ال VN بدنا نطلع ال UN. ال UN كيف بدنا نطلعها؟ من ال VN ما في ريليشن بيناتهم، هي VN equal UN minus 6 ال VN equal UN minus 6 معناتها ال UN هي VN plus 6 جيبها يعني VN plus 6 equal UN. نحن بدنا نطلع ال UN. ال VN مطلعينها بنعوض لجوابها هي بتصير شو equivalent minus 4 over 2 to the power n plus 6 equal UN. هيدي هي ال UN. هلا بدي بس الفرع الثالث عم يقول بدنا نطلع ال SN هيدا البارت 3 بدنا نطلع له الصام اللي هي شو V0 plus V1 plus V2 plus VN. بما انه ال VN هي geometric sequence يعني الرول في الرول للصم في رول للصم تاعولا اللي هو بنحط اول ترم اللي هو ال V0 times 1 minus الكوشنت power n minus 0 plus 1 over 1 minus q. ماشي
1 ماينس الكوشنت n ماينس هيدي الزيرو اللي هون بلس 1. لو كان هون في 1 كنا قلنا n ماينس 1 وبنحط بلس 1 ايكوال ال v0. قديش هي ال v0؟ ال v0 معنا اياها يا وسيم، اياها وينها؟ v0 طلعناها ماينس 4. ماينس 4 تايمز 1 ماينس هاف باور n بلس 1 رح تطلع لأنه q هي هاف على 1 ماينس q يعني 1 ماينس هاف. هلا 1 ماينس هاف هي هاف، مش هيك؟ هيدي الهاف بتطلع لفوق بتصير 2 اوفر 1، يعني بتصير ماينس 4 تايمز 2 اوفر 1 تايمز هولي جوا هون 1 ماينس هاف. هلا هاف باور ان بلس 1، 1 باور ان بلس 1 بتضلها 1، و 2 باور ان بلس 1 بتضلها 2 باور ان بلس 1. هيدي هي. فاذا بيطلع يعني ماينس 8 هون، ماينس 8 تايمز 1 ماينس 1 اوفر 2 باور ان بلس 1. هيدي هي. هيدي اللي هون ال 1 ماينس هاف، هيدا الدينومينيتور اللي تحت اللي هو 1 ماينس هاف هي هاف. بطريقة البعد بالبعيد والقريب بالقريب بتصير هي تايمز 2 اوفر 1 هون اللي حطيت عن اياها، بصير ماينس 4 تايمز 2 اوفر 1. بيطلع هيدا هو الجواب. هيدي ان ماشي، هيدي ان. طيب بنجي كمان بنفس الفرع، بالفرع الثالث بدنا نطلع له شيء اسمه تي ان كمان صم اللي هي u0 plus u1 plus u2 plus un. هلا اليو ان لا هي جيومتريك ولا هي اريثماتيك سيكونس ولا شيء، يعني فيش إلها رول. شو بدنا نعملها بهاي الحالة؟ بهاي الحالة بنجي بنستبدل اليو بسيكونس تاني نحن بنعرف لها شو طبيعتها. اليو مثلا إيه العلاقة بالفي؟ نحن قبل شوي طلعنا هو معطينا الفي ان equal يو ان minus 6، معناتها اليو ان شو بيساوي؟ في ان بلس 6. ماشي. هلا يعني في نستبدل اليو ان بشو؟ بفي ان بلس 6. يعني يو 0 شو بحط محلها؟ في 0 بلس 6. هيدي اليو 0 بتصير شو؟ في 0 بلس 6، واليو 1 في 1 بلس 6، واليو 2 في 2 بلس 6 زائد 3 نقاط زائد اليو ان اللي هي في ان بلس 6. هلا بجمع الفيات مع بعضهم بصير في 0 بلس في 1 بلس في 2 بلس 3 نقاط بلس في ان بلس 6 كلهم مع بعض شو بيطلعوا؟ كم وحدة؟ كل في مع 6، كل في مع 6. طيب هول كم في؟ كم في؟ هول قديش عددهم الفيات؟ من الزيرو للان كم وحدة؟ مش ان، هن ان ماينس 0 بلس 1، هيك بنعدهم عددهم ان اخر وحدة ناقص اول وحدة ومنزيد واحد، هيك بيكون عددهم. فاذا من الزيرو الان في عنا ان بلس 1 فيز، يعني معناتها في الستات هن عددهم كمان ان بلس 1، يعني بلس 6 مضروبة بان بلس 1. مثلا لو عنا 3 ستات هون كنا قلنا شو 6 ضرب 3، بما انه عنا ان بلس 1 6 فبيكون النمبر هون هو 6 تايمز ان بلس 1. هلا هول هن جواب الاس ان اللي ورا السميشن اللي عملناها ورا، بنحسبها بنحط لها جوابها اللي ورا هو ذاته. اس ان شو طلعت معنا؟ هيها ماينس 8 تايمز 1 minus 8 times 1 minus 1 over 2 power n plus 1، هيك كانت ورا، ومنزيد عليها plus 6n plus 6. هلا بيحب يعمل expand هون، هيدي بهيدي وهيدي بهيدي ما في مشكلة. minus 8 ب 1 minus 8 minus بماينس plus 8 times هيدي بتصير 8 على 2 power n plus 1 plus 6n plus 6. فينا نظبط ال plus 6 مع ال minus 8 ضل عنا هاي اذا بتحبوا تعملوها 2 باور 3 بتتظبط مع 2 باور ان اللي تحت كمان ما في مشكله. هيك بصير يعني كالكوليشن ما مش شي ضروري يعني. 6 ان هيها ماينس 8 بلس 6 هي ماينس 2. هاي بتصير يعني فينا نعملها فينا ننزل هلا تحت بتصير 1 اوفر 2 باور ان بلس 1 ماينس 3 بتصير ان ماينس 2 بلس 6 ان ماينس 2. ماشي. هلا نحن اجمالا هون خلصنا، يعني اللي بيحب يعمل هودي الزيادة ما في مشكلة.